أهلا وسهلا بأستاذنا الكبير الأستاذ رفيق علي أحمد بعروس بيروت بودكاست. ليك هلا إذا بدنا نبلش بأستاذنا وما بعرف شو بصير بدي أقول لك أنا أستاذنا جو. لا أنا ماني مش حلوة يعني إنه ما بدي يعني أقول لك عرفت حلو. نكذب على بعضنا وأستاذنا. أنا اسمي رفيق، أنت اسمك جو. بس لأقول لك شغلة جو، يعني أنا بعرفك كتير منيح، وأنا وقت اللي سألوني إنه مين بتحب عروس بيروت أكتر شي بالمجموعة وكذا، قلت لهم فيهم ناس سؤالها وفيهم ناس نص نص، بس إنه كمان جو سعيد بس بحبه. حلو. أول شي حبيت الانترودكشن كيف قلت لك أستاذ ولا ما حبيت؟ ماشي كلاسيكية يعني إنه كل العالم بتقول لي أستاذ، لو في يعني فت فيها دغري رفيق حلو كتير. طيب أنا بدي أقول للعالم أنه أنت من خلال معرفتي فيك أكيد بعرفك من قبل، انت بتسرق الاضواء يا اخي، انت بتسرق الاضواء. يعني انا شاهد على مره لما كنت انت بالمطعم، تتذكر لما كنت بالمطعم وانا جيت لعندك عم سلم عليك وبشوف كوبل هيك عن بعيد راكدين ركض، لما شافوك ضحكتهم وصلت لجبينهم لفوق. استاذ رفيق يا استاذ، دفشني يعني، وصل لعندك دفشني هيك، استاذ رفيق انا بحبك، وقعد يدردش معك وفي يتصور معك، لدرجه برم لعندي وقال لي انيت مي مسقعه للاستاذ عمر معروف. يعني انت عن جد اسم الله، الكاريزما اللي عندك، اكيد الاعمال اللي عملها توصل لمطرح تبقى انت شايف بحالك قاعد، مثلا انا من بعد عروس بيروت قاعد حدك وما بيقشعونا. عن جد بتسرق الاضواء انت وغيرك. بتعرف يعني قديش انه عاملين فوتوغراف لإلي، يعني كل ما يجي حدا بده يتصور معي انت بتقوم تمسك لا جو هلا ما بدي اتواضع. في ببيروت الناس وبالعالم العربي بيعرفوني لأنه يعني في 50 سنة تجربة وراي، فاللي مش شايفني على التلفزيون أكيد شايف لي مسرحية، أكيد قري شي أرتيكل مقال هون أو هونيك أو شي مقابلة معي. فهودي 50 سنة يعني خلوا إلك مكانة عند الناس المتابعين لهذا الأمر. أنا مني من هول الفنانين اللي أنه والله بيطلعوا بسيارة انا اللي شاهد. عرفت شو؟ بتشوفني أنا بمشي هيك بالحياة وكذا، والناس بأنه مرحبا مرحبا مرحبا، يعني ما في هذه الهالة لا موجودة جواتي ولا بفرجيها للعالم. وإذا بدك تزعجني شوي لأنه بحب أعيش حياتي اليومية أنا، فما بتعني لي شيء الشهرة بالنسبة لإلي إكس. لا حتى لما رح اقول لك شو صار عن جد، هي ما بتعرفه. حتى لما جيت انت عروس بيروت، لما انضميت على العائلة عروس بيروت، كنا كلنا عم نقول هلا انا بعرفك قبل، بس في ناس يمكن ما بتعرفك شخصيا، انه منو شغلين معك. فلما شافوا عرفوا انه استاذ رفيق علي احمد جاي، فصاروا انه انتبهوا هلا بدنا ننتبه كيف بدنا نحكي مع بعض وكيف نتصرف واحترموه مدري شو. وانا هيك قاعد عم بضحك، بعرفك لانه بعرف انت كيف كاركترك. هلا بالجزء الثالث كيف صارت الامور بتعرف، فتحوله فتغيرت كيف أول ما تعرفت عليهم الرسمة رفيق علي أحمد اللي لازم تنتبهوا كيف تحكوا معه. والجزء الثالث هالعلاقة اللي صارت عن جد، كيف بدي أقول لك، أنت الخيل كبير، أنت يعني شو ما بيصير بيجوا بيحكوا لك على الماشي مثل ما بيصير. على أنت الخيل كبير وأنت البي وأنت عشوائي، أنت الجد كمان وما بعرف شو. صاروا 70. بس على هاي القصة من لما كنت بمعهد الفنون، يعني من لما كان عمري 20 سنة، كان الطلاب والطالبات في معهد الفنون يتهيبوا يقربوا يحكوا معي، لأنه كان في شيء يعني كانوا يقولوا لي تضلك عابس وتضلك عاطي وهرة وبعرف شو، مع أنه قلبي من جوا أبيض كتير وغيره، بس يمكن لأني فلاح وجبلي أنه بعطي هيك شكل الناس الجبال. في هيدي الوهرة من عند الله عادي، مثل ما قلنا الكاريزما موجود. هلا بالجزء الثاني انه مزبوط ما بيعرفون الناس وطبيعي جدا يتهيبوا. وانا نتيجة العمر وفي سهرات وفي ظهرات وفي طحنك وفي لغة بين جيل معين، كلكم قراب لبعض وانا يعني اكبر، فكمان بحب انه ما كون تقيل على المجموعة. فكان انه مثل العادة حدا فتح معي حديث بفتح حديث وبفتحه بكتر يعني بنكت وغيره بس بالجزء الثاني اكيد اتعرفوا على بعض
ويمكن لانه الواحد بيكون العشرة الممثل لانك بتلعب ادوار كتيره وحالات كتيره، فبتكون عايش يعني بتضلك عايش مع كل جيل بجيله. يعني بتعيش مع الكبار، بتحكي لغة الكبار، بتعيش مع جيلكم. وانت بتعرف انه انا كيف كنت يعني نفس اللغة اكيد. انا والمفردات من احلى مش بوجهك، من احلى الاعداد اللي كنا نقعدها معك. انا ما بعرف غيري، بس مش هلا انت من لانه انت بتحب تركيب المقلة على رفقاتك وانا انه اكثر واحد ارتاح اقعد معك لانه انا كمان بحب تركيب المقلة. بدنا نقضي وقتنا. ما زمط حدا ولا حدا يعني اذا بدنا نكتبهم نكتب من المخرج للمنتج. ماشي ليك انت اكتر حدا بتحسه بعلاقتك بعروس بيروت قريب لك، قريب لشخصية رفيق ترتاح له؟ كل المجموعة مين بتحس اكتر واحد قريب لك؟ اكتر حدا كنت ارتاح له اقعد معه هو جو. هلا مش لانه يعني جاي عم تحاورني لا وتهون لي الاسئله، بس انت بتعرف جو انه يعني ما عندك شيء مخبى ولا بتكبر الاشياء والكلمه اللي بقلبك على لسانك. هلا كلهم هيك يعني، بركي تفرجوا علينا بعدين. كلهم منيح كلهم لذيذين. كلهم لذيذين. هلا كل اللي عم بيشوفونا انا وجو كيف عم نحكي، كلكم كنتوا لذيذين. أسوأ ناس هن اللي مش رح يشوفون. انا ليك انا بحس بشبهك بكتير اشياء. بحس انه بشبهك بالابداع، بالتمثيل، بالاداء اللي بتعمله، بالذكاء. بس اكتر شيء بحس بشبهك هي بشقاوة اللي عندك. يعني عندك بارت بحبه كتير، هو بارت الشقاوة. بشو بذكرك هذا الشيء؟ شوكولاتة. شو كنت تعمل فينا؟ معقولة هيدا كان يعني بس للعالم اللي ما بتعرف، بوقت التصوير بوقت السات تبع عروس بيروت كان دايما هيدا مخبى، ولما كنا نجي وبدنا ناكل يعطينا يون حبة حبة. شو السر؟ ما سر انه انا بتعرفني اكلي قليل، يعني انه باكل الصبح الفطور الترويقه على فكرة اللي كنا نقعد الصبح هذه ساعة النميمة، ما حدا كان يوعى معنا الصبح وباكل بين 5 و6 وجبة. بس الشوكولاتة رايحة جاي، فلما كانوا يجيبوا لنا هيدا الكيس تبع الشوكولاتة والفواكه وهذه الاشياء، شوكولاتة، لبن، فورا انا شق الكيس وبحبش على هيدول الويفر، عرفت؟ بقرمشوا وفيهم سكر قليل وهيدا واكل. بس اذا اجى حدا بده ويفر يعني فورا بقرب، اذا حبيت بعطيه، إذا ما حبيت ما بعطيه. الله معك. تفضل. ثانك يو. يعني حبني هيدا. بعرف العالم لما تعصب تاكل شوكليت تاكل شوكليت او بدها سكر. نعم. انت شو بتعمل لما تعصب؟ حسب المحل اللي انا فيه، بس بشكل عام ببلع. انا مهزأ ومش عم بمدح حالي، بس مهزأ وبحب الاخرين، بحب الناس، وبعتبر حالي انه اوكي يعني انا بعمر او اقوى من هذا الشخص اللي انه عم بيعصبني. ببلع، انا ببلع لا لحظه من اللحظات. كنت شوفك بجنينة تنزل تتمشى اوقات. اي طبعا، عسيرة الجنينة عشان تفضفض. بس عسيرة الجنينة مرة ما بنسى، ماشي بجنينة وشفتك بين الورود، قلت انا عم ياخد سيلفي وعم يبعت يمكن لمرته او لشي، وطلعت عم بتنبش على العوينات. شو قصة هالعوينات؟ اي عوينات؟ عوينات على تقلة. اللي انا شفتك بجنينة مرة، طابق تاني طابق تالت، موقف الست كله وعم بنبش على العوينات. قلنا لك شو في عوينات تبع التقلة. شو قصة العوينات يا خي؟ مش قصة العوينات. هلا ما هي القصة مش قصة العوينات مع الرفيقة تالا. هلا انت بتعرف انه انا بحب سميها الرفيقة لانه رفيقة، وتقلى بيني وبينها 10 عمر، يعني حيث انه
من حظي الجيد انه صارت ثالث مرة بتلعب جوزتي. مزبوط، كنت بدي اسالك 3 مرات 3 مرات مجوزين 3 مرات ب3 مسلسلات عبال العشرة لكن حرام يا زلمه، من شأنها مش من شأني انا يعني، بس انه 10 مرات بتتفقوا. لا انت وياها عشو بتتفقوا عشو بتتخانقوا؟ لانه 3 مرات هيدا 10 عمر. ليك بس نكون قاعدين مع بعض وعم نشرب قهوه وعم نحكي، تطلع فينا بتلاقي انه هو يعني معرفة قديمة، ويعني وبتقعد بتتسمع، بتشوف انه القهوة قاعدة، وبتشوف جنائن الورد، وبتشوف الشجر والريح صارت عم تمرق والعصافير تزقزقوا على الأغصان. هالقد عن جد انه في مودة انا وياها لتالا. بس مرات وقت اللي منفوت على المهنة وعلى التمثيل وبعض الآراء في آراء مختلفة عرفت شو، وشوي بالتمثيل. يعني مثلا أعطيك قصة العوينات إنه يحكى إنه الرفيقة تقلى دايما شو أول مرة بتسمعها مع طول لا ذكرتني فيها ايه فعطول إنه عويناتها هلا تقلب تلعب بأسلوب يعني تقمص شخصي، وهذا أسلوب تمثيلي، فبتصير يعني عم تلعب ليلى الظاهر، بتصير ليلى الظاهر. يعني لدرجة إنه مثلا أنا بكون على الغرام أنا وياها، عادل وليلى قاعدين بشي زاوية مثل ما قلنا على هذا الجنينة وعم نحكي وهيدا، والعصافير وتزقزق والفراشات وتطير بيننا، وأنا بالتمثيل ألهو. يعني بلحظة من اللحظات بس انه اطلع الكات يقول كوبي بظهر يعني وين الويفر وين الشوكولاتة وكذا. تقلى بدها شوية وقت، ولدرجة انه وقت اللي بنكون عم نمثل انا عم بضحك لانه بعرفهم كلهم، بس بعرفهم تعرفهم شو شايفهم قدامي. لما بنكون عم نمثل مثلا وصار عندها ليلى الظاهر الزهايمر، هي مش بس ضيعت العوينات، يعني بلحظة من اللحظات عاشت الدور فتجي تقول لي كذا كذا، لما هيك صار هذا رفيق أو لك عم بصير معي ألزهايمر. يعني ليلى الظاهر ألزهايمر كتر ما عم تفوت بالشخصية. صح. لكن تعيط علينا يعني عم نحكي أوفست، تعيط علينا مثل كأنه خليل، عم تحكي معي خليل مش جو، فتعيش الدور. معك حق بهذا الموضوع. شو بدك يا رجل، أنا كنت يعني وقت نمثل مشهد وأنا حطيت له لعادل هيك مسحة كوميدي، إنه خي خفيف وغدا وعم يتصابى وعم يعمل مراهق بعد ما صار بآخر عمره، فعم نكت فيها وكذا وغيره، وهي إنه The Iron Woman ليلى الظاهر. مرق للكلام أنا تضحك أول وحدة، تاني جملة ثالث جملة تضحك تفقع ضحك شوي، بتقول ستوب لا ظهرت من الشخصية أنا، ضحكت تقلى شمعون بدنا نعيد حتى تضحك ليلى الظاهر. غير ضحكة بس ليك لا عم قل لك قديش بتتقمص الشخصية. يعني أنت بالنسبة لك أنه بتحس غلط واحد يتقمص تو ماتش، ومش غلط انه ما يتقمص، يعني يكون محافظ على بمحل معين هيك ميدل، يعني كل ممثل بيلاقي طريقته. لانه انا قريب منك، انا نفس الطريقه تقريبا، يعني بنتسلى نحن وعم نعمل المشهد، انا بلعب. بس انت بتعرف شو عندك نقطه انت وياها لازم احكي فيها، نقطه مشتركه، هي النص معك. انا بتطلع اوقات بيجي بسرق منك هيك، بدي اطلع اقرا المشهد ما بفهم شيء، عمل له اعاده هيكل، على بوست، على بوليشينج، على تشخيط، على شفرات، على كودات. يعني شو بتنصح، انه حلو هالشيء ولا هي طريقتك؟ ما حدا بيقدر يعرف الشخصيه اللي بدك تلعبها، عادل او خليل او هادي او فارس، لازم منه ما حدا بيعرف الشخصيه يعني اكثر من الممثل. الكاتب بيكتب هذه الشخصية بس بضل مستند انه بكرة المخرج والممثل بدهم يضيفوا عليها، بدهم يلمعوها، بدهم يلونوها. المخرج بيجي بياخد من السكريبت وبياخد من الممثل وبيحط رؤية إخراجية معينة، بس آخر شيء هيدي الشخصية بدها تطلع من
جسد وروح ونفس وتعابير هذا الممثل. أنا إذا مش مقتنع بهذا النص اللي عم ينقال، طيب كيف بدي أنا على المشاهد عم يتسمع علي يعني؟ فأنا بدي يفوت بكل جوارحي وحواسي للنص حتى ينقال. ليك أنا ما بنسى أنت لما كان في مشهد، تعرفون هو المشاهد لما كان عادل يفوت مع الست ليلى والولاد قاعدين وأكتر واحد مزعوج خليل، لما كنت تفوت معلي بدي أقولها اليوم لما كنت تفوت وتكون الكاميرا مش عليك، أوف الكاميرا علينا، شو كنت تعمل فينا حركات؟ شو كنت تعمل؟ قل لهم العالم يعني الكاميرا بس اللي ما بيعرف الأوف ما تكون على عادل، تكون الكاميرا علينا، بكونوا اخذونهم الكلوز، تبرم الكاميرا علينا. هلا المفروض خليل اكتر واحد مزعوج، خليل معصب هيك عم بيطلع فيه، انا اطلع باستاذ رفيق انه شوف اول شيء انا بالنسبه لي عادل، بس فجأة بتحول من عادل لرفيق ويحرقصنا. عند وقت اللي ضحكت بهذا المشهد كان اللقطة هي نازلة عن درج بالعرس، وانا بستقبلها بشنقلها وبفوت انا وياها، عرفت شو؟ ففايتين كنتوا انتوا الاولاد ثلاثتكم الشباب واقفين هيك على الشمال، فتت وبرمت وجهي عليكم انا وفيت، واكيد ما كان في موسيقى، وقلت لكم انا الليله رح اتجوز امكم. فانت ما قدرت، كلكم ما قدرتوا، فرطوا ضحك. انا ما بنسى، تتذكر لما كنا عم نصور فتره طويله حفلات اعراس بارتيز بهول المشاهد، يعني كلنا عنا رياكسيونات، ما عنا حكي، رياكسيون يعني ما في حكي، يعني العالم لو بتعرف. فبقينا شي 3 أيام 4 أيام وانا وياك من النوع اللي بحبوا يحكوا يا خيي، بنحب يكون عنا سكريبت ونحكي وهيك، بحب نتسلى، اذا ما تسلينا بلا هالمهنه تصوير ما في حكي. واجانا مشهد انا وياك تات اتات، مشهد القهوه، مشهد القهوه كنت انت قاعدين انا وياك وبدك تحكينا عن القهوه، وقال لك المخرج هون يا استاذ رفيق هون فيك تجود وتحكي عن القهوه. فقعدت انا وياك بهذا المشهد وعم بشرب قهوه، وبلشت تحكي انت شي ربع ساعه، تحكي يعني عم برتجل، ما بقى بتذكر وانبسطت من نفسي انا انه والله ده طلع معك مشهد طويل عليه. لما خلصت لا يوم ما مدري شو قلت يا زلمه القهوه لها قيمه كتيره بالحياه كذا غيره غيرتانه، حتى اذا بدك تصالح حدا بدنا نقعد ونحكي نتصالح على فنجان قهوه. هيدي هي اللي قلتها. ليك نحن مثلا القهوه اللي هيدا العربيه او التركيه اللي بنشربها قديش إلى قيمة يا رجل، إنه ليك نحن هون سوريين ولبنانيين وتوانسة وأتراك وجنسيات مختلفة، هي اللي بتجمع البشرية أكتر من أي عنصر تاني بالهيدا. يعني عن جد ما بنسى. يعني أنت حمسني على القهوة، مع أنه حكي نص ساعة أنه القهوة بتكون ببطن الفيل وبتبقى ببطن الفيل، بس أنت الطريقة اللي حكيت فيها عن جد هيدا تتشوف قديه كاريزماتيك حضرتك حتى بالمشهد اللي كنا عم نعمله. يعني أنا بدي جو هيدي حرفتي وهوايتي، وقت اللي بتصير هذه الحرفة وهذه الهواية مملة ومتعبة بكل بساطة بروح بقعد، يعني ما عنديش مشكلة، مش متطلب، وزوجتي ليست متطلبة. يعني أنت لليوم عم يعني بعد شو بيقولوا الحب والعشق لهالمهنة بعد نفس الشيء، ولا خفت، ولا وصلت لمطرح تعبت يمكن؟ يعني عسيرة العمر مثلا، انت اليوم انا هيدا الدور بالنسبة لي بالعالم العربي ما عنا اياه، انتوا كنتوا ظاهرة، لانه الدور لحدا رومانسي وتسليط الضوء عليكم بالجزء الثالث كتير كان حلو. يعني عن جد الحب، هيدي العلاقة اللي كانت بينك وبين يعني عادل وليلى كان شيء كتير حلو. وبالعالم العربي ما عنا، اجمالا بيخافوا يحطوا حدا عمر تقريبا عم نحكي فوق 50، دايما بتشوفون شباب. اول شيء بدي جاوبك على بعدك بتستمتع او بعد الشغف موجود وكذا وغيره. ما بدي اقول خاف، بس انا جيت على التلفزيون، اشتغلت تلفزيون وقت اول ما جيت الى المدينة باول سنة ونص، عملت مسلسلين، فوجدت انه التلفزيون انا ما بشبهه، لا المواضيع اللي بيطرحها بتخصني، وأنا جاي من الجنوب، من القهر والعذاب والتهجير كل هذه الأشياء.
في جواتي خزان من العواطف موجود بدي طلعه. التلفزيون مش عم بيطلع لي هون، يعني إلى جانب أنه بعدني فلاح وجاي بنفسية فلاح إلى المدينة، واكتشفت أنه العلاقات بين الممثلين تبع التلفزيون منا أنيسة ومنا سليمة ومنا عفوية منا طبيعية. لا في إيجو يعني، عرفت. وهربت تركت وجيت على المسرح، قضيت 20 سنة بالمسرح، والتلفزيون عم بيفتش على نجم. ايه كان بوقتها اكيد. والنجوم تبع التلفزيون تلك الفترة كبروا بالعمر وبدوا نجم. عن جد اجي على البيت انا لاقي السكريبت تحت الباب، اخده اقرا. استاذ الكبير رفيع علي احمد، تصوير بعد بكره بالقناه 11، مدير الانتاج رقم التليفون كذا. اخذ السكريبت انا، انزل لعند السمان، ندق على التليفون، يا مدير انتاج ما تواخذني عندي مسرحيه ما بدي اشتغل تلفزيون. يا اخوتي جن انه حدا عم بيعطيك بطوله مسلسل وهو يقول لي يوم هاو الحكي، لا خيي انت رح يعملوك بطل المسلسل، ما بدي. فهربت بالتلفزيون. واحب هنا ان اقول جمله، ما بعرف يعني للاسف الشديد انه وقت اللي بتكون بالمسرح بتحس حالك بتكون مع مجموعه كانك بالحرب. بالحرب الجندي بيكون عدو قدامه بس من وراء مطمن لأنه رفقاته حامين له ظهره. لما بتكون على المسرح بتكون هيك، انت منتبه عم تطلع قدامك، عم بتطلع بالنص في جمهور عم تحكي معه ها. وإذا حسيت انه او انت حسيت انه رفيقك قدامك يعني نسي غلط في يعني هذه ثقب في الذاكرة بصير كلهم بيعرفوها اللي بيعملوا هيك. كل اللي مجموعة بتحاول تغطي بشكل أو بآخر لتشيل العمل وهو قدام الناس. حلو. وأجيت على التلفزيون يمكن لأنه مثل هاو بالأفلام السينما بيكون راجع من الحرب، وقت اللي بيجي على المدينة بيقول ما بتعرف منين تجيك الضربة. مع احترامي وتقديري لكل أخلاقيات المهنة وأخلاق الممثلين والممثلات، في هالإحساس هيدا، في عين الكاميرا، في سرقة الكاميرا، للأسف في هيدا على المسرح مش موجود. أما للجزء الثاني من السؤال، يعني أنا شو نجاح عروس بيروت؟ نجاح عروس بيروت إذا بنروح للسير الشعبية، ليش بقيت السير الشعبية بحياتنا؟ ألف ليلة وليلة وسيف بن ذي يزن وزير سالم وكذا، هاو اللي عم نعملهم على التلفزيونات وما بعرف شو. إنه ليش بقيوا لحكوا لأنه نحكوا عن وجدان مجموعة بشرية معينة. يعني الزير سالم بالعالم العربي من أقصاه إلى أقصاه، ألف ليلة وليلة عالمية. لماذا؟ لأنه هالشخصيات اللي بتجسدها هي أبطال معينين، قدوة لأي شخص بالمجتمع. والأحاسيس والعواطف من الغيرة والحسد والحب والخيانة والأخوة والإلفة والغدر، كل هذه التناقضات موجودة بهذه السيرة. مشان هيك تستمر. عروس بيروت ليش ناجح؟ وفيك تكفي فيه عروس بيروت لأنه بيحكي عن العائلة. العائلة، وكل كوبل من هذه العائلة عنده خط ماشي فيه. كل مجموعة من الناس بعمر معين وبتشبه هالشخصية هاي، بتتعلق بهالخط هيدا، بهالكوبل، هالشخصين هيدول. ناس بحبوا خليل ونايا، ناس بحبوا فارس وما بعرف سوريا، ناس بحبوا عادل وإلى آخره من هذه الأشياء. إلى جانب أنه في شخصيات كوميدية مسلي مضحك، تعطي روح بتعطيه، بتكسر كل هذا الأجواء الاجتماعية العالية. وقيمة أنه ليلى الظاهر مشاكل العائلة كلها عم بتكون وين؟ عند ليلى الظاهر اللي هي الأم، اللي هي الحاضنة. قامت ليلى الظاهر كان عندها قدر أنه مغرومة بشاب، ومثل دائما وأبدا بسبب قبلية، بسبب طائفية، بسبب طبقية،
ما بيتجوزوا 2. كان عندهم إصرار هيدول 2 إنهم يلحقوا قدروا. واحد راح كفى حياته بمحل، وهي كذلك الأمر التزمت بالبيت وبالعائلة وربت هذه العائلة وهذا، وبلحظة رجعوا فيقوا التقوا. يعني طبيعة الإنسان بيرجع الحب مثل بتحط مي للوردة للإنسان، بترجع بتفرخ اوراق جديدة، بترجع بتفتح ورود، بتفتح كذا. مين قال انه والله يعني هلا ناس حدا كاتب انه عجايز ليش في منهم انتقدوا؟ يعني انا بدي عم اقول لك ليه انتقدوا انه شو الانسان يعني ما بيقدر شو يعني الدراما ليه؟ شو الدراما جو؟ الدراما هي انه بتكشف ليش بتحب الناس كاركترات معينة او قصة معينة او مسلسل معين. ناس كتير كل يعني مشاهدين يعني. الماس الكبيرة بتحب هالخط هيدا، بيطلع مجموعة قليلة ما بيحبه. هذا شو بيكون؟ هذا تعبير عن ردة فعل في شيء شخصي عنده، انه امه تتزوج. طيب اوكي، امك تتزوج، ولماذا لا تتزوج امك او بيك؟ او انه يعني اذا نحن بالحياة غايتنا انه يكونوا كبارنا سعداء ومرتاحين. حلو. طيب مش رح ندبرهم عرسان يعني نجوزها لشاب عمره 17 سنة عشو خيفان يعني. طيب ما هو أكبر منها بكذا، المهم اثنيناتهم كبار بالعمر. فإذا هن بيعيشوا مع بعضهم مثل ما صار آخر شيء، إنه أنا حكيت أنا وفارس، أو عادل حكي هو فارس، قال له أنا رح أقضي حياتي كلها وأعمل كل جهدي لحتى أنها تكون سعيدة ومرتاح. أنا من الناس اللي بيقولوا أنه مش غلط، يمكن خليل غلطان بناحية أنه متمسك بأمه مثل ما قلت، لأنه بيعتبر أنه أمه لأله، بعده معتبر لأنه عايشوا مع بعض. بس مثل ما قلت اليوم الأم حرة تعمل بدها إياه، وأنتو بالنهاية الإنسان ما بتموت عنده المشاعر حتى لو كبر بالعمر. فإيه يمكن لأنه لا مش لأنه خليل. نحن بمجتمعاتنا العربية يعني أولا خلينا نحكي بالتفاصيل لأنه الناس يمكن يسمعوا حديثنا. شرعا لا غبار على هذه العلاقة بين عادل وبين ليلى، حتى بين اللي عمرهم 90 سنة. طيب بس المشكلة عندنا نحن بالجيل انه والله بتكرم امك وبتكرم ابوك وبتكرم ما بعرف شو، بس انه طيب امك اوكي يعني افضل انك تاخدها على دار عجزة وتطلع عليها مرة بالسنة، والله انه هي بعدها بعقلاتها وبعدها بطاقتها وبعدها بصحتها. وهذا الرجل بشكل او باخر كان في غرام قديم ولا مش غرام قديم. طب ليك قد ايه بيشبه عادل، بيشبه رفيق برومانسي مثله؟ لا اذا بدك رومانسي اكتر منه. يعني انا ازعم انه انا كتير بروح بالغرام للاخر. ليك شو اخذت عن جد، شو اخذت بقلبك هيك وعقلك ومشاعرك من عروس بيروت معك على البيت؟ العمل الفني عمل فني، مسلسل تحطوا الMBC وبينعرض، الناس بتشوفه بتتابعه وكذا غيره، بيجي وراه مسلسل تاني، تلت الناس بالمسلسل التاني بيقارنوا مع المسلسل الأول اللي هو عروس بيروت. بيجي المسلسل التالي بيقارنوا مع المسلسل اللي كان قبله. المهم انه مسلسل بينعرض بيخلص بيروح بيبقى بالذاكرة الى حين بعدين بفل. نحن الممثلين شو بيبقى من المسلسل؟ شخصية بتخلص وبتروح، لعبناها، عم نلعب شخصية تانية. إذا بدك بالمفهوم الحياتي هي خيانة. بس اللي بيبقى، أنا عندي مشهد من مسرحية بيفسر لك هيدا الشيء. يوم عم بعمل مسرحية ببيروت أنا وبالمركز الثقافي الروسي، وبلحظة جمال مرتي بتفيقني بتقول لي رفيق قوم في شيء مشاكل بالمسرح كذا. فأنا مرتاح بعد الدور، طلعت هيك فيها قلت لها جمال في شيء أكتر من مشاكل، وجهك بيقول شيء كذا. فقامت أجهشت بالبكاء قالت لي حرقوا لك المسرح.
رحت ركض يعني بالسيارة، وصلت لهونيك دخان واصل الجو، مي برا وأطفاء جي عم بيطفوا الدنيا وكذا وغيره. أنت كممثل وعملتها كتبت هذا الشيء بمسرحية تانية، ففيت أنا مثل النار كأنه في ولد من ولادي تحت بالهيدا. فالأطفاء شو وين رايح؟ طابعين ونص تحت الأرض، نحن بالكاد لا قدرنا طفينا وكذا وغيره. خلاص ما في شيء، اطمن، الصالة بخير، بس في شوية خشب وديكور على المسرح هن اللي احترقوا. شو شو قلت بالمسرحية وقت عملت هذا الحادث؟ عملته مشهد، قلت له لك هودي مش خشب، مش ديكور، هيدولي بشر، ناس لحم ودم، انت ما بتشوفهم، انا بشوفهم، انا بعرفهم، انا بلاقيهم بالحياة، انا باخد قصصهم، انا بكتبها وبشخصها، ولما بيجي على المسرح بيجوا هني مبسوطين، بيقعدوا بين الناس، بيقعدوا بالسقف، بيقعدوا بالخشب، بيقعدوا بالديكور، بيقعدوا بجسمي، بفوتوا بخلايا جسمي من بيقعدوا بروحي، بيكونوا كتير من مبسوطين وبيتشكروني كتير لما انه انا بكون والناس بتتسمع قصصهم وحكاياتهم وبصيروا يزقفوا، بينبسطوا لانه عم بيزقفوا لهم عبر هذا الممثل. لما بتخلص المسرحية كفة، لما بتخلص المسرحية بتشوف الممثلين كيف بيبكوا بآخر العرض أو المسلسل. هلأ بيحتفلوا، هذا اللي عم قلك الفرق بين المسرح والتلفزيون. أوكي في ناس بيدمعوا بيعبطوا بعضهم ومدري شو بالتلفزيون، بس بيبقوا إنه على أمل لقاء قريب. بالمسرح إنه بتشوف الممثلين بآخر العرض كيف بيبكوا وبيعبطوا بعضهم، مش بيبكوا لأنه خلص الشغل ورح يروحوا على البيت، بيبكوا لأنه رح يفارقوا شخصيات عاشوها، حسوها، عاشوا فيها، بيعرفوا لون عيونها، بيعرفوا أحاسيسها وريحة عرقها إذا بدك. هيدي الشخصيات لأنه رح يتركوها هون على الخشبة ويروحوا على البيت. يعني أنت بتفضل رفيق الشاشة ولا رفيق المسرح؟ أنا تركت المسرح 20-25 سنة، تركت التلفزيون، عملت مسلسلين ومشيت، ما بيشبهني ولا بخصني وكذا. هذا شيء هيك ويفر، لا مع احترامي وتقديري، بس انه بيجي على التلفزيون بتعرف كيف بيشتغل من قلبي، ما بخون مهنتي، بس انه وقت اللي بيصح لي يكون في مسرح شو بده ياخذني على التلفزيون. طيب ليك نحن كل مرة نوصل لآخر الحلقة بدنا نشكر ناس دعمونا وجمهورنا، لولاهم نحن ما قدرنا نعمل الجزء الثالث، وانت بتعرف هذا الشيء. فهون هلأ نحن عنا فرصة نقدر نوصل لهم رسالة. شو حابب تقول لهم؟ يعني هيدي دايركت، هيدي أول مرة بنقدر عن جد نحكي معهم دايركت. هن قدروا يدعمونا وقدرنا نعمل الجزء الثالث. شركة الإنتاج يعني تحمست تعمل الجزء الثالث من وراهم. فشو بتحب تقول لهم؟ شي بدي اقول لهم انه نحن وياهم واحد، لانه لولاهم لا بنعمل لا الجزء الاول ولا الجزء الثاني، وما بنعمل الدراما بشكل عام. اكيد لما عم بحبوا هالشخصيات، ونحن بنتفهم كتير منيح انه اذا ما حبونا واذا كرهونا، لانه نحن كمان بنكون عم نقول لهم انه هذه الشخصيات وهذه التصرفات وهذه الاحاسيس من الحقد والكراهيه وكذا، بنقول لهم انه خليل منه سئيل يعني بليز لا هو بليز احفظوها انه انا ماني سهيل. ماشي، هذا يصير المشكله معنا انه خليل، بعيطولي خليل، بيقولوا لمرتي مثلا كيف طريقتي مثلا انه عصبي، يعني هلا يمكن شيء حلو شيء بشع بنفس الوقت. لا يعني انت ممثل جيد ممتاز، والا ما بيكرهوك. انت عصبي وانت مش انت خليل. وقت واحد عم بيلعب شخصية انه لازم نكرهها وحبيناها وما كرهناها، هو ممثل فاشل وما وصل للشخصية. المهم انه الجمهور الكريم العزيز اللي عم يتفرج علينا بعروس بيروت وعلى غير مسلسلات هو الداعم الاول والاساسي، وهو المحفز الاول والاساسي لحتى نعمل دراما.
وهو عم بيقول رأيه كذلك الأمر، كونه اليوم عروس بيروت نمبر 1 بكل العالم العربي. يعني عم بيقول الجمهور العربي بتنوعه باختلاف ثقافاته المتميزة إلى حد قليل، عم بيقول عن بعضها، يعني عم بيقول إنه نحن منحب هيك مسلسلات، منحب مسلسلات تقدم لنا العائلة بكل تناقضاتها وبكل التآلف والمحبة تبعها. فمنشان هيك إنه نريد مسلسلات تشبه عروس بيروت اللي هي بتحكي عن العائلة اللي نحن منشوف حالنا فيها. مستر رفيق علي أحمد، أنا كتير مبسوط اليوم أنه كنت معنا بعروس بيروت بودكاست. ميرسي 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 بوكو، وي لاف يو حبيبي جو، أنا أحبك قدام الكاميرا وأحبك خلف الكاميرا، وشكرا جزيلا لجمهور التلفزيون ولمشاهدي عروس بيروت. Thank you.